يا الله إله إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهج إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضا ضغني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أليلويا أبال الرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أليلويا لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركسه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تصحقهم بل آنا أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أنزلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنون لي كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافع راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين النبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعادي لباطلا أزنان أزنان الخطى صحك تهم للرب الخلاص وعلى شعبه بركته أزنان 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 إذا دعوت استجابت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشار حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلموا أن الرب قد جعل كدوسه عجبا الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولون في قلوبكم الدم عليه في مضاجعكم اصبحوا سبيحة البر وتوكلوا على نب كسيرون يقولون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضا وأنا لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء أنت أنت دو يا رب تنست يا رب لكلماتي وأسمع صرائي اسغي إلى صوت البط يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا ولا يسبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام أي كالقدس بمخافة اهددي يا رب ببراك من أجل أعداء سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواههم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبر مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسي المصراتي كلا التنى أقلبو يا رب يا رب لا تبكتني بغنبا ولا لا تؤدبني بسخطة ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربا ونفسي قد انزعجت جدا وانت وانت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي وعوم كل ليلة سريري ود بدموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الاسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل تضرعي أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال يديكا القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبكر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر الساركة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها قلسني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة عرانيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الضهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمار بني البشر اه اه هللويا إلى متى يا رب تنساني إلى الانكضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهد قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي أرددو يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل كدسك أسارك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جيرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزعه إلى الأباء أغضر به ألفزني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كسرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجا لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهل ليلويا السموات تحدث بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأطنق من خطية عظيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي يا رب ليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلاً اظهر لي يا رب تركاك وعلمني سبولاك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطايا شبابي وذهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي وإسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زل وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم فاتقصروا وأبغضوني ظلمان احفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستكمون لصقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده انتظر يا رب الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحارب نجيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأطفرصه في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبح وأرتل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال كلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تحجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيمين من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكسبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعاين خيرات الرب في أرض الأحيان انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب النهوة إستوسطين يا الله إلهي إليك أبكري لأن نفسي عطشات إليك يشتاب إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداي لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عبدالني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدهم أليلويا يطراء فالله علينا ويباركنا وليزهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتهيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أقطار الأرض أليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويحجل الذين يبتغل أليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السموات مجدين من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي النظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطرى الرافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذين يكعد العاكرة ساكنة في بيت أمي أولاد فارحة وقال أليلويا يا رب اسمع صلاتي أنصيت إلى تلبطي بحقك استجب لي بعدك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدوى قد طعض نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربت في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صناع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبه فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك الكدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجلي اسمك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشد نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أنا أليلويا